Bon، السلام عليكم. اليوم عندنا مناسبة في دارنا، عندي يما العزيزة، بنت خويا l'anniversaire تاعها أميرة، عندها 6 سنين، كل عام وهي بخير. درت الشربة هاي ليك، درت لها القرعة وزرودية وطوماطيشة الحبة، القصبر والحرور تاع شربة والملح والقرفة وراس الحانوت والقصبر. هذا واش درت لها. درت الدجاج، كي قليت كلش زدت لها الماء، كي طاب كلش درت لها الحشيش. هاي ليك، هاي طابت، راهي واجدة، هاي ليك، شهيتكم في الجنة. من بعد جبت الدجاج، درت الدجاج في الكوكوطة، كي طاب في الكوكوطة راح جبت سنيوة مدورة، ستفت كاع الدجاج ودرت هذيك la sauce اللي طابت في الكوكوطة، la sauce تاعها. من بعد دخلتها في الكوشة باش تحمر، هاي ليك. ومن بعد دخلتها في الكوشة، هاي ليك، في الكوشة خليتها حتى تحمرت. هاي ليك، جبتها سخونة، هاي ليك، هاي تحمرت. موراها جبت البوراك وجدته صباح، درت الدجاج وبطاطا مغلية والبصل معسل هكداك، قليناه. Voilà، انا وخياتي كل وحده واش دارت، parce que نسا خاوتي ولادهم، احنا بولادهم، صافي الله يبارك، الدار عامرة، دار العايلة. Voilà، درنا البوراك، هاولي كي طاب ما شاء الله. Voilà voilà، هادي اختي كانت تقطع في البطاطا مقلية. Voilà، درنا الروز، زرودية وجلبانة والبطاطا، هاي لي بالمايونيز. درنا les salades variées. هنا مازال ما درناش زيتون وكاع. Bon، جبت الطباسة، جبت الطاس الصغير تاع ال flan وبديت نشبح الطباسة. ها كانت عندنا وليمة، on dirait عرس، الله يبارك، الدار عامرة. هاوليك، نخليكم مع شباحة تاع les assiettes، ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش اذا عجبكم الفيديو ديروا لي like، ما تنساوش ال partage والتعليق. شكرا. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي كيفاش شبحت الطبيصه. نخليكم مع تزيين تاع الصحن. الروز ما شاء الله، رز بسمتي من زينته، هايل هذا الروز ما شاء الله عليه. انا الروز نطيبو كي زمان، انا ندير كيما يما، ندير الماء والملح ومغرفه زيت، كي بدا يسخن الماء بدا يغلي نرمي عليه طاس تاع الروز، نرمي عليه طاس تاع الروز. هذا واش ندير حتى وين يتنفخ، كي ينشف الماء فيه نعرف بلي طاب. جبت les frites ومن بعد جبت هذاك الدجاج محمر في الكوشة، هاوليك. كل طبسي درت الروز و les frites والدجاج. دوك تشوفوا درت la sauce فوق الدجاج، كل morceau تاع الدجاج درت له la sauce. من هذا المنبر نقول أميرة بنت خويا كل عام وهي بخير، إن شاء الله تنجح في قرايتها. فرحنا يما وبابا مساكن، شحال فرحوا parce que دارت مرت خويا عيد ميلاد عند بابا ويما، يعطيها الصحة قيمتهم، ودرنا حفلة وجينا كامل الله يبارك. هذه هي الطابلة كي سقمناها. دوكا ال pâtisserie هاي ليك، joyeux anniversaire أميرة. هيا مع السلامة، نخليكم مع هاد ال pâtisserie. إن شاء الله عجبكم الفيديو المتواضع، شكرا.